حتى الآن يعني قضية تخبرون يعني جاء علينا زمن قبل يمكن في الستينات ميلادي أول ما جاء روثمان وكنتو ورعاة البقر اللي يرعون البقر ويسوون دعاية، صح ولا مو صح؟ حتى خلاص قر عند الناس ان الدخان فعلا تصير راعي بقر وراعي كذا حركات يشرب دخان. لكن فوجئنا بعد سنوات من اكتشافات الطب ان التدخين سبب رئيسي ليش؟ للسرطان، وان حكومه امريكا تكرم رئيس محافظ لوس انجلوس وسان فرانسيسكو، المحافظين دولة كرموهم مجلس الشيوخ في جريدة الشرق الاوسط والحياه، ليش؟ قال انهم الاثنين الوحيدين الذين استطاعوا ان يقضوا على ظاهر التدخين في كل مكان. هذا من محاسن الشريعة ولا من غير الشريعة جت قالت بنص الحديث قال صلى الله عليه وسلم لا ضرر ولا ايش؟ ولا ضرار. يدخل فيها التدخين ولا ما يدخل؟ حتى لو جاء بعض الشباب، لما بعض الناس صار يعابط على قول اخوان المصريين، كلمة حلوة عندهم يقول انت بتستعبطني، صح ولا مو صح يا دكتور؟ فبعض الناس مثل كذا يستعبط يدخن، يقول لا يا اخي اصلا انا لما ادخن ابشرك لو اعيش طول عمري الحرامي ما يدخل بيتي، ليش؟ قال لاني طول الليل كحكح. اقرأ شيطانك، هذه عليك ميلك. وخصوصا شباب الوقت ترى للاسف انا شفت اثنين شباب عند باب الحرم، عند باب فندق مرديم في مكة، شاب كويتي وشاب سعودي اعمارهم على 13 سنة 12 سنة، قاعدين يتحدون بعض على ايش؟ يعني اليوم انا مثلا قاعد مع الشباب يتحدى بعض بتنس الطاولة في الفرير، وش يسمونها ذي؟ بيبي فول. اي نتحدى بعض، هذول يتحدون بعض، الكويتي يقول السعودي يقول الكويتي، يقول له تتحداني اشرب السيجارة بمصة واحدة؟ أنا واقف عند باب الفندق أسمع من دايش، قلت يمكن نمزح، قلت خلنا نشوف النتيجة. قال الكويتي السعودي أتحداك يا معود. والله فعلا السعودي حط السيجارة ولعها وصار يمص بقوة، بس إنه واقف ويحرك رجلين وكذا، أنا عرفت إنه يطلع هوا من تحت. أنا ناظر منبهر مستغرب وش الحركة ذي اللي سويها الشاب. يوم خلص الشاب وشرب السيجارة انبهرت، ليش؟ لأنه مصها يعني ولا مضخات ديكس القوية دي. وبعدين الأعجب من هذا أنه ما طلع دخان لا من أنفه ولا من فمه. أنا استغربت، جيت سلمت عليه قلت يا بني ما طلع دخان لا من فمك ولا من أنفك، عندك مخارج سفلية؟ أقول له. الكويتي قال لا يا معود عند باب طوارئ. قلت سبحان الله الشريعة ما أجملها، هذه الأشياء اللي تضر حرمتها الشريعة. فلذلك الابتسامة والضحك على قوله يوم يشتكون على الشيخ عبد العزيز بن باز، الابتسامة اسأل علماء الطب كلهم الضحك ينشط القلب يا دكتور ولا ما كل علماء العالم يقول لك الضحك ينشط القلب. المعبس ذا المقفل ذا اللي ما يضحك الا بواسطة وتجيب له دريل الدغدغة، تعرفون الدريل؟ هذا يتعب نفسه يتعب اللي حوله. وإلا فإن الرسول صلى الله عليه وسلم 3 روايات، روايتين في مسلم ورواية في البخاري، ضحك صلى الله عليه وسلم حتى بانت ايش؟ نواجذه، وضحك صلى الله عليه وسلم حتى بانت ايش؟ أنياء أسنانه، وضحك صلى الله عليه وسلم حتى بانت أضراسه. حتى في حديث أبي هريرة يقول فحدثنا صلى الله عليه وسلم فضحكت حتى سقطت، لأن الفتح حديث ورطني، سقطت على مؤخرتي. بسم الله الرحمن الرحيم. اعذروني يا اخوان، خصوصا يا اخوان، لاني باوقات والله اني مره جاي من فرنسا قبل مده، والمضيفين جزاهم الله خير قالوا يا شيخ ادع لنا وانا عند باب الطياره، ضربت ايدي ادعي لهم، ابى اقول لهم الله يحفظكم، قلت الله يفضحكم. فقلت الله الفتحه فارجوكم تعذرون.